أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله إذا الشمس كورت الله أكبر وإذا النجوم انكدرت الله माइक की आवाज बढ़ा दे وإذا الجبال سيرت الله وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت الله وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت الله وإذا الموءودة سئلت بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس
مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه الله ولقد رآه أطيبك الله بارك الله لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله